Coucou les filles, Aslam compte sur ma chaîne. Alors, c'est pas des nouvelles recettes, la tarte au caramel beurre salé. J'espère que vous avez. C'est parti. Alors, pour cette recette, c'est la 120 g de beurre en pommade. 60 g de sucre glace. Bien les deux ingrédients. Par la suite, bien sous batteur. Après, pour moi, de préférence, la suite, c'est facile. C'est 25 g de poudre d'amande, c'est 200 g de farine. باش كنتي نجمع سي ضوضنا سي فاسين كاين كاس العقل تصرقوا يفو با تعجنوا ولا تغل لاباطين ميلاستيك فوالا مي صاروا جمعتي دوك سي ضوضاني ما صافي الشطح تسطع كوميم تلصق لا عبدو تتصفرا العقل باسكو ما راسكش موفخيت تطفي مانيس دس الهاكن باش دس كروستيونت تقمض السيلوفان هذاك كيس بيان حذر الريفوتي تشمع ليغ جمع 2 زور داخل الفريجيدير الطون دورو بور لا بات انا عاد نخدم الكراميل هنا الوغ الكراميل اللي لقى 160 غرام دو سكر كريستاليزي الطون يتفسي سكوار غاد نطف 200 غرام 200 مليلتر لا كريم ليكيد تنقراو ميكرووند تنسحمو شي طوح الكراميل هذه يفسي لا كريميل تيلي تحمى لكن مرات نسمير الكراميل يخدم على الشوك تيرميك باسكو دي فوا مرات السمير ضاني كنصمد السكر ينط يهيتو سي فوالا سي دونجرو مي يفسي بيان السمير لا كريميل نمس العقل كتسوالي ما كا سور لا فيديو فوالا تعاود تعاون نسطنجيو ثاني تسرقود حاله ما يفسي بيان السكر نيا يدوك نتا الكراميل نيا فوالا كتسوالي ما كاكي غتكمل الماء والسكر نادي تعاود الماء تفسي مستنجوتني تعاون مستنجوتني حاله ما يفسي يقول يدوك بيان دوا مشي ميرا تعدم لا طروازيام ايطاب باش كني استرنوم اوذي الوغ غتطفض بوغ لا كونتيتي بوذي الا قا اكزاكتومون 80 غرام de beurre demi-sel en pommade bien sûr الا قاتي تكسمها فونك فريجيدير demi-sel ونسعر le beurre demi-sel الا قاص تخدمض شطوح الملح تطفضو دي نورمال البور دو استقمط شطوح الملح هذه روبلاسي demi-sel نيا اتروض بيان يفو بيان انكوربوري لو بور سينو مو ترويض بيان الوزينه ديالي سفله ديفرير سفله اتروض بيان مي تروض بيان تقمض البول تسمر ذا البول اترضى دي اسميضو فخي خاطر الا قمرت تسمر سفله لا طاقتي الا قضي اللي صمو باش لا باتيني من تساسا ترضض وتسارع الفتى كي يحمو تسارع لا طاقتني ثورا عندنا نبس لا باتنا الوغ لا كونتيتي كي ونيت فكي راكا كيني الا قاس ان سيركل دو 20 سنتيمتر دو ديامتر بيان سور وني ديال واش تطيح هكا كي لا بات مي سي با غاف هادي هو خير ولا ذي خاص ابري كل يوم الموليك ساعه ça dépend chacun ses envies مي صار كاين صار السيركلينو تفا لا بات نيو هنا كني تكسر دي بوند ماشي سخما لي بوند تيمشي طوحين كانوا وليت المولينو طوال المقوار هراوال ساونا سخما كان دي بوند تيمشي طوحين باش تشوف على طاطي هو استرد الفور 180 دوغري تصبر حمرا كيشطح بيان هاد ثاني كتسوالي مكايه تفض ميث بيان لقاتي سميضه الصرصه لي نوا كاين يجي شوازي لي نوا وني مي عجبس يخدم سي با اوبليجي سي فاكولتاتيف سوا لي نوا سوا لي زاموند سوا اني وني عجبن اي فوالا ميس كونكاس داك لي نوا pour apporter le croquant la tarte c'est très bon اسمر الكراميل اسمر كومبليتمون الكراميل هاكي حالا ما تفوق الطوك زعما تجي تشطح بور لا ديكوراسيون فينال باش ديكور لا طارتينم اي اكن تزمرض لا طارت هاكي تيجي كاكيني سي لا طارت كراميل بور سالي اكنا كامل كيني زمر بعض في لا شونتي يخدم كيني فغا سانو لا شونتي بور رامني ان بتي بو دو ليجيرتي فوالا لا طارت هاكي الوغ اوني نتفكر لا روسيت لا شونتيي سورتو يثمر تنوز لا شونتيون بودر زاد مليح شكيت نطفى 160 غرام لا بودر دو اشانتيي اسانو 100 غرام بومين اسماضن 100 غرام ويفكي اسماض
الترويض الصليط حال ما تطفي مانيس بيان بوشي هكاكيا تفضل لابوش دوينا هكاكيا ميم مساعدة لا دويا كي تسيزم تشطح لابوش النية بوشي نورمال تحاول كانوا السمغرة اخجضني باش كانوا متصفانا مقريت كان كي تزم هكاكيا بوشي ناتوريل اللي تعومت لي دوي تنوزن بارتو فوالا تفكر لا ديكوراسيون تفضل كامل ديكورير هذا لا تاتينو فينال جيسبر تعجبكم. N'oubliez pas d'abonner